زوجة المفقود علي نائل حميد. هاي صار 6 اشهر ما نعرف شيء عنه، واني حامل بعد شهر اجيب. هسه المشكلة بانه حتى الطفل ما راح يتسجل لان هو مفقود. المعاملات دا نمشي بيها، كملنا الاجراءات المفقود، بس هم يعني يقولوا لي بانه ما راح تمشي لان هو مو مفقود ولا لكم شهادة وفاة. وهاي صار لهم 6 اشهر معذبين، خالينا لا حول ولا قوة. على الاقل بس نريد شيء نعرف عنهم او شيء ندفن جثة نروح نبكي يمها. شنو حالنا احنا نروح للمجمع؟ تحت خلوني هيك شحن عرفت 6 اشهر حامل وراح اشتغل. شنو ذنبنا عارفة هيجي على نفسنا عيب. بعدنا حتى سنة ما صايرين زواج. نحكي الطفل عدلهم ما يقولون ليش ندري ليش وقت تطلع جثث.